شنو السبب كاساس مدرب منتخبنا الوطني العراقي ما استدعى علي الحمادي، وليش ما استدعاه بالقائمة؟ كاساس ما مقتنع بأداء علي الحمادي ولا مقتنع بلعب علي الحمادي. هذا تصريح رياض هادي لبعض القنوات المسيئة للمنتخب. هذا التصريح اللي قاله رياض هادي بخصوص كاساس. بهذا المنشور راح احكي لك بالتفاصيل وراح احكي لك توضيح الاتحاد العراقي بخصوص هذا الخبر. طبعا شباب كلكم تعرفون صار له هواي ما ناشر عن المنتخب بسبب الظروف اللي بيها اني، لكن انا مطمن ومرتاح، جاي اشوف المنتخب مرتاح. بس هذا التصريح اذاني والله العظيم وصدق حرق قلبي وحبيت ارد عليهم. طبعا اخوان الاتحاد العراقي نزل بيان رسمي بخصوص هذا الخبر، وكاساس اصلا هو مخلي علي الحمادي براسه ومستقبل الكرة العراقية هو علي الحمادي. يعني الاتحاد العراقي وضح ماكو هيك اخبار، وكاساس ما له دخل بالسالفة، والنادي مال علي الحمادي هو اللي رفض يفرق علي الحمادي للمنتخب لان عندهم مباراة مهمة ناديهم، فما انطوا علي الحمادي. لكن علي الحمادي خليفة المنتخب من بعد ابو طبر ايمن حسين، سجلوها يمكم. وهاي رسالة للاتحاد العراقي، كابتن عدنان درجال، الكابتن يونس محمود، اعضاء الاتحاد، عم ترك القنوات وعوف القنوات، انتهوا بس بالمنتخب الخاطر محمد.